البنات، فلوس الحلال صعيب باش نجيبوهم. كاينين الاخوات، الناس اللي كنشوفوا دابا كيديروا فيديوهات في مواقع التواصل الاجتماعي باش يجيبوا الفلوس بحال هكذا البنات، ولكن بطرق اللي هي خايبة بزاف بزاف بزاف، حوايج اللي هي كتحشم قدام العائله، حوايج اللي غتخلي الوليدات يتعقدوا فاش يكبروا، الحوايج اللي ما كتخليكش تخدمي بعزك وبشانك. اذا اخواتي معنا وفي شركة انابيلا المغربية كنقدموا لك فرصة بالمجان انك تدخلي معنا وتصوري الفلوس بحال هكا من دارك وبتليفونك وما كيأنبكش ضميرك، وبعزك وبشانك قدام حبابك وقدام عائلاتك، كتكوني هازه راسك الفوق الفوق. مرحبا بجميع الاخوات اللي بغاو يخدموا معنا، مرحبا بجميع الاخوات اللي بغاو ينضافوا لينا، مرحبا بجميع الاخوات الحادقات الحرات اللي بغاو يخدموا على راساتهم. نصيحة لكم، نصيحة للامهات، نصيحة لجميع ربات البيوت، الموظفات اللي ما كافيهمش ال salaire، البنات اللي الطالبات اللي باغيين يكملوا قرايتهم يلتحقوا بالتسويق الشبكي في التجارة الالكترونية بشركه انابيلا المغربية. وما تنساوش البنات التسجيل في انابيلا راه بالمجان. وما ننساش الاخوات نقول لكم ان انابيلا هي اللي كتعطيكم الفلوس، ماشي نتوما اللي كتعطيوها الفلوس. عطيو الفرصة لراسكم، تعرفوا علينا، تعرفوا على خدمتنا، وتعرفوا على شركتنا بدون نظام النقط. ما عندناش مقاول ذاتي، كتخدمي مرتاحة، منتوجات اللي هي غزاله وطبيعيه ومعالجة، مكياج ذو جوده عالية. ودائما تنقولها ونعاودها، مرحبا بكم في الفريق ديالنا. اللي بغات تلتحق بيا وتلتحق مع العيالات اللي مسجلين معايا، اكيد غادي تشوف هذا الفيديو وغادي تلقى الرابط او لا رقم الهاتف، دخل direct في الواتساب، حنا غنشرحوا لك اختي، حنا غنعطيوك des formations، حنا غنختصروا عليك جميع الخطوات، حنا غنعلموك كلشي، غنحطوا لك كلشي، ما عليك غير تطبقي وتنوضي تخدمي، تكوني فريق ديالك، واكيد غتوصلي للخلصه الشهرية اللي بحال هادي وحسن من هادي. وعلاش لا؟ كلشي بالعمل، كلشي بالاجتهاد، وكلشي بالحداقه. نوضوا تخدموا بعزكم وبشانكم وفي شركة بنت بلادكم.